تريد تفشر ويا جماعتك وتاخذون راحتكم وتحجون سوالف طايح حظها. لا طبعا، بس اذا واحد من اصدقائي راد يحكي بكيفه شو اقول له؟ او اكفى؟ اقول له ترى الرجال اللي قدامك ما ينحكي بحسابه سوالف طايح حظها على قولتك، لانه ما تقرا وياه. وليش يحكي اصلا؟ لان احنا بشر، وعادي ترى كل السوالف اللي طايح حظها اللي تخافين من عندها انتي صارن قدامي وشوفوني اياها، وما انحرفت ولا متت، بعدني هنا عايش قدامك. والله صاير ما ينحكي وياك وترد الكلمة ب10. صالف وادب سز وما متربي صاير. لا متربي وينحكي وياي، لا تنهزمين بالغلط والسب. انا انهزم منك؟ اي، لان تدرين بروحك غلط، وما اسمح لك بعد تقولي لي انت ما متربي. كافي، افتهمت انا ما عندي اب وما اسمح حكي ومو مؤدب، بس كافي تعايريني بابويا اللي انت قتلتيه بهاي المشاكل والعصبية. تريد تفشر ويا جماعتك وتاخذون راحتكم وتحجون سوالف طايح حظها. لا طبعا، بس اذا واحد من اصدقائي راد يحكي بكيفه شو اقول له؟ او اكفى؟ اقول له ترى الرجال اللي قدامك ما ينحكي بحسابه سوالف طايح حظها على قولتك، لانه ما تقرا وياه. وليش يحكي اصلا؟ لان احنا بشر، وعادي ترى كل السوالف اللي طايح حظها اللي تخافين من عندها انتي صارن قدامي وشوفوني اياها، وما انحرفت ولا متت، بعدني هنا عايش قدامك. والله صاير ما ينحكي وياك وترد الكلمة ب10. صالف وادب سز وما متربي صاير. لا متربي وينحكي وياي، لا تنهزمين بالغلط والسب. انا انهزم منك؟ اي، لان تدرين بروحك غلط، وما اسمح لك بعد تقولي لي انت ما متربي. كافي، افتهمت انا ما عندي اب وما اسمح حكي ومو مؤدب، بس كافي تعايريني بابويا اللي انت قتلتيه بهاي المشاكل والعصبية.